اني أمين مقداد، راح أشارك بمهرجان تركيب الثالث. العمل اللي راح أقدمه أعيشكم بجو السجن أو كيف تكون مسجون مع حلمك أو كيف تكون مسجون مع أملك. راح أقدم هذا من خلال عرض موسيقي بأسلوب جديد.